هاد النوع هو اللي كياكل دانون بصبعو. مشكل. راه ما يمكنش الصوت، ما يمكنش. مشكل ديال المونطاليتي. لا خاصك ما تلاقى مع حتى شي رابور. دابا صافي حيت تصورت انا وطوطو 4 مرات، تلاقينا واقيلا شي 3 الخطرات نيت. صافي حشومه كاع. فين راك في وجده ولا؟ ما في وجدها لا زون روج. ما تقدرش تكيتا لا ريجيون ديالك زعما. لا دابا ما يمكن لك لا تخرج لا حتى شي حاجه. لا ما يطلع. لا ميم هنا العيد زعما راهم مزيرين الوقت، ما زعما ما تقدرش تخرج حتى تزنق. زعما ما تخرج لهاش في العيد ونهار ثاني عيد ما تقدرش دار. وي ما واحد راه عرق في الدار. ما نتوما سي بون داروا ديكونفينمون داروا الديكونفينمون ولكن يا توجور لا بريسيون زعما برا بنادم باقي كيخرج كيبقى مخلوع وداكشي فهمت. نورمالمون باسكو ما يمكنش دير هكا ديكونفينمون توتال فيكو الفيروس باقي زعما باقي القضيه مربشه. وي اسبيرونس ما يرجعش هادشي وصافي. يكون الخير ان شاء الله. خلونا غير العرب، الا خلاوك العرب الفيروس ما عنده ما يدير. داكشي نيت الفيروس ماشي افيكاس بزاف لوان بلان. خويا بيناتنا الايميل. انا ندخل نشوف ماوي تهلاي فازي. وي فازي. مستواي الدراسي لازم نوقفوا التليفون. انا قريت خديت الباك بزاف ما عارفينش هاد البلان. الاخت كانت عسكريه، كنت ميليتير وقريت في لاكاديمي رويال، درت اوفيسيي. ما عجبنيش شويه داك السيستيم سومي، ما قدرتش نقرا ما قدرتش نكمل في لاكاديمي. موراها درت التياتر، كنت باغا ندير المسرح، كنت باغا ندير لي زاداك في الرباط، ما كملش الله. قريت التوريزم، درت لانيماسيون توريستيك، خدمت بها واحد عامين وخدمت بها بلوتو ميم با خدمت بها غير 6 شهور، قريتها عامين، خدمت بها واحد 6 شهور موراها جيت لهنايا. داكوغ. من الاخر علاش ما ديريش شي فيتورينغ مع شي واحد كيلصق بزاف وتباني كثر دا لي فيوز ليسوا بمعيار. انا كان بغيت نبالونسي واحد الفول داكلا بان كاينين شي ناس ديال الاخوان كيديروا اوطو لايك، ومنهم داك الطيفلون نيت اللي كيقول لك كيسحب راسو زعما راه مزق. كاينين ناس كيديروا اوطو، مي انا ما عنديش مع هادشي، عزيز عليا داكشي حقيقي فهمتي. الوغ معيار ديال واش ديسك واصل ولا ما واصلش هذا ليس بمعيار، حيت فوقاش كتقيس بلي ديسك واصل ولا ما واصلش، كتقيسو بالليريكس وكتقيسو بالتكنيك وكتقيسو بالميكساج وكتقيسو بالبروديوسر اللي خادم لك الديسك. بزاف ديال سبونسوريزي. انا ماشي ضد انك تسبونسوريزي ديسك، ولكن انا ضد
انك دير لوطو لايك وانك تضحك على بنادم، فهمتي؟ وانا ضد كاين شحال من ديسك كيكونوا ملصقين الملاين و ديسك جيتابل. انهم يشترون المشاهدات يا اخوان. Avec quelle rappeuse tu peux collaborer؟ في المغرب صراحة الله اوكين، كدب عليك. ما عرفتش، ما بلاتي زعما شكون اللي كاينين في لي رابوز بعدا باش نكولابوري معاهم، فهمتي؟ نقدر نقول لك شكون في نظرك، واش اللي حرتها ولا شكون؟ يا بيرسون. داكوغ نشوفو الكيستيونير. تسمعي في الراب الليبي؟ انا ما عمري سمعت الليبيا، كدب عليك. شي فيت معاك شي وحدين هنا كتلقى خصو شارجات ليه 5 دراهم وداخل يعاير. ايوا الصبر ما عندك ما دير الصبر، فاش كتكون ما على بالكش بنادم راه ما على بالكش بنادم. طون توب 3 في الراب فرونسي كيعجبني بي ال كا ياك. كيعجبني وي بور لو فيتورينغ بعدا عاد جو فيان دو فيتورينغ. علاش لا مع طوندريس، حيت كنا ديجا هضرنا في هذا البلان ومازال ما جابتها الوقيته. زعما ماشي ما باغاش نحط مع شي وحده، مي سي جوست ما جابتهاش لوكازيون. بي ال كا بي ان ال اي حاجه فيها بي. بي ال كا بي ان ال. شكون اخر كتعجبني؟ تتشيلا. عرفتي هاد البلان يعجبني ديال كنبلوكي بنادم من اللايف، واو كيكون كيشوفك كيطلع باق بيدق في سويت ستورم. كيعجبني ديسك ديالو ديال بلار، وكيعجبني البلانت اللي كيدير. كاين واي نوت، علاش لا؟ علاش لا؟ علاش لا؟ شكون هي الفنانة المغرب الأولى في الراب؟ إلا كنتي باغا تقولي زعما شكون الدرية ما عارفاش ما عاقلاش، مي انا فاش عقلت على راسي صغيره كانت ديك الساعه طوندريس وكان تايجرز فلو اللي كانت فيهم سلطانه، موراها بنت انا موراها ديريكت، وكانتو صافي هادشي اللي كان. كانوا جوج ديال الدريات. علاش ما كايناش خدمه بروفيسيونيل في المغرب؟ شكون اللي كذب عليك؟ شكون اللي قالك ما كايناش خدمه بروفيسيونيل في المغرب؟ عندك اللعاقه تقدر تخدم، ما عندكش اللعاقه خاصك ترابي وتحشر تدير اللعاقه باش تقدر تخدم شي حاجه بروفيسيونيل. سي كوم لي بروفيسيونيل ما عندكش اللعاقه غادي تبقى تخدم بزاف باش تجمع الفلوس من هذاك الشيء اللي خدمتي، وداك الشيء اللي خدمتي وعطاك الفلوس خاصك ديبونسيه في حاجه اخرى. السونه حتى هي كانت كترابي، وي سي فغي. كذا وكذا راه غادي يعرفوها. كما قلتي ولا اكثر
كيف ما قلتي ولا رواب اكثر من البوبليك، واكثريه حتى واحد ما كيمزكك. داكشي علاش كيقلبوها سبان وتخاوع باش يبان بزاف. اي جو سي با بوركوا، ما عرفتش واش ولا غير راب ولا ما عرفتش علاش ولا روابا بزاف وفي الراب اكثر من البوبليك. شكون كي انسبيريك في الراب امريكان؟ الانسبيراسيون ما نقدرش نقولك انا كي زعما نقول كيعجبوني دياسك، مي ما غاديش نقول كي انسبيريني شي واحد، حيت لانسبيراسيون سا فيان دو ال ميم، فهمت؟ ما عرفتش كيفاش نشرحها لك. الانسبيراسيون كتجمع لك بوحدها، ما تقدرش تقول بلي هاد الديسك انسبيراني، ولا تقدر تعجبك. ايوب، سير ايوب، سير تفرج لك في البورن هوب بعد مني. داكا روبا ولا اكثر من الراب، واه سورتو هاد البراش هادو، البراش لي هاد نوفيل جينيراسيون اللي ما فهمتش أنا. والله ما فهمت واحد نوفيل جينيراسيون طالع مخيخه. كلمه في حق الشايفين. أه لا هدرت على الشايفين، المهم نهضر على الشايفين اللي فيهم سموليكس وشوبي تلاقيتو جوبونس اون سول فوا. كانت عندنا خدمه مع نار فاش كنت دراري عزازين عليا بجوج، بنادم اللي تقاتل باش يوصل ليها، وكنت مزقت ليهم في الالبوم ديالهم الاول، فيها مات موازين، فيها مات فاش ناض البيف مع الكلاس اي. دراري تقاتلوا على راسهم ودي رابور حقيقيين، بنادم ماشي كذاب، كيبان لك رابور، فهمتي؟ سموليكس الفويس اللي عنده راه كيبان لك رابور، شوبي الكاريزم اللي عنده كيبان ليهم لاشاش. ما عمرهم ابوندوناو فهمت؟ واخا كيطرا اللي كيطرا ما كيابوندونيش. آه والسؤال اللي سولني بنادم في نظري على الشي فين تفرقوا، انا ما فراسيش واش تفرقوا، اوكون ايدي، اوكون ايدي. انتي من مواليد اي عام؟ انا من مواليد 97. وشحال من واحد كيصحاب له انا راني كبيره، انا عندي 23 عام. كولاب مع اختك؟ أه... اختك انا عرفتها كنقول اختك كتجيني الضحكه حيت سميتها سبيسيال. مي اختي كانت تمزكت لها ديجا فواحد الفريستايل اللي كانت لحتو في انستغرام، وواقيلا كنت بارطاجيتو، موراها سمعتها في اوغ سيري. ما عمرنا تلاقينا، ما كنعرفهاش زعما، ما كنعرفهاش. وانا بنادم الا ما كنديرش الفيلين في البيرسونيل بعدا عاد البروفيسيونيل، فهمتي؟ خصني تنعرف بنادم ونتلاقاه. شنو كتقصد بالرجا في القلب؟ دونك خاصني تنتلاقى مع بنادم ونتلاقاه، مي اون توكا كتجيني دريه اولد سكول، فهمتي؟ السكويله القديمه كتجيني كلاسيك. كتكتب زوين، فهمتي؟ وانا كنبقى بزاف لا تخاب، انا كيعجبني نحط لا تخاب بزاف عن قريتو. هي كتجيني بزاف السكويله القديمه فوالا كتجيني ساطع عندها، كتحس بداكشي اللي كتكتبو وكتبغي داكشي اللي كدير. سا سو فوا بلي كتبغي داكشي اللي كدير.
أه... ولا جات شي كولابوراسيون بوركوا با علاش لا. واي نوت. ياك غير المهم انها هي اللي كتكتب. فيت مع انيس، كاين فيت مع انيس، واه كاين فيت، كاين فيت مع انيس. كاين فيتورينغ مع انيس ان شاء الله. شكون اخر زيد؟ كلمة باقيين نستاجي ما قدوكش دوك الكلمات كاملين اللي قلت فيها. الوغ نبدلو شي، نطلعو شي واحد لايف. طيب نصيري اوكي. واش صافا؟ صباح كلشي مزيان؟ هانية صحة مزيان؟ عيد مبارك. كلشي مزيان هانية؟ الحمد لله. واش راك مبروك؟ الله يبارك فيك. واش كاين شي رابط، كاين شي تمشي شي حاجة في هاد كونفيرم؟ كاين اخويا ما عرفتش علاش. لا انا صراحة جاتني مزيانة فهمتي. كان برودويش بحال الماكينه. ديك كول الوغ كان ليبوك طبنا باش، ولكن الا فهمتي مدينه داك من الرباط، ولكن فهمتي كنديروا شي حاجة نبغيو باغينش هادشي اللي ما كيفرق. كعافة فهمتي. كاينين الناس كيبغيو هادشي وكيعطيو كلشي، كيبقى داكشي في بيت باش دير داكشي اللي كتبغي. وي داكشي هو البلان ديال التراك اللي كيعجب الالف راه كيعجب المليون راه عادي فهمتي. ما كاينش الاشكال ما كاينش الفرق واه، فهمتي. ما كاينش الفرق واه. وفوالا دير داكشي اللي كترتاح فيه. هادشي اللي نقول لك، دير داكشي اللي كترتاح فيه. شنو نقول لك، يعني كيكونوا مشاكل كيكونوا لعيبات تحطوا في الكتابه فهمتي من الاحسن. الانرجي نيجاتيف اللي كتكون فيك. فوالا يعني كنكون معصبه كنوض كنخدم ديسك ابخي كنحس براسي ارتحيت فهمتي. كديجاجي واحد الانرجي. فوقاش بديتي انا الراب؟ عطني واحد الميساج، واحد السكرين ديال واحد لا فيديو ديالي في 2006. الوغ انا من 2014 عام 14 عام من 2000 واحد لا فيديو اول مره زعما كنكتب. انا تكون 2009 اول حاجه حطيتها سلام فهمتي. يعني كان صعيب تحط على البيت تكون يلاه بادي. انا بديت بسلام و اون توكا كيف ما قلت راسك هادشي اللي كتبغيه، هادشي اللي كاين. علاش نعطيكم شي حاجه سلام واخا قد ما بديت قارة كلها كينشي لك بالشو درت لها الدقيقة موا. هذا انا مغربي الله الوطن الملك ونزيد حتى جيبي راه صاحبك كان يقل عليك
كانوا غير عباده، مابقاش هاد ما غنباعش، مابقى الرابي ما غنطيحش، بلي تحس براسك موجود نتحاسبو كاش، ودني موسيقيه ما كيمزكنيش تشاش. قرينا الخدمه ما لقينا، دوينا بالحيوطه تشدينا، ترى ملي يضيع حقي في بلادي، مليت على ودها غنشرك الكبادي. اش من بطوله هادي، ناس كتموت والامن الوطني كيتفرج عندهم كلشي هادي. بلاد بوك صاحبي ما مدسلاش، عيش ما نصبر راسي وبزز كنعشر رجالي ناقص رجوله ماشي راجل غكر. غندوي ما نسكوتش، بغاو يشريوني فاق فلوس اللي طيح من قيمتي، لا زدوا لي فمي غنحس كيطيح سروال. كول كول. عندك الليريكس ديال سلام بلان. راك تما قولي كملي. لوف. ثانك يو. رجعوا الكاس. انا رابر ليبي ونتشرف لو تسمعي اعماري. ما هادشي ولا كيطلعو كيهبط بلاتي كحز دوز حيد. شنو كتقصدي بالرجا في القلب؟ واخا شحال من واحد كيقول لي لا انت كيفاش. المهم علاش قلت الرجا في القلب ديال 31 ديال كنت كنسجل ديال 31 ديال مع دولفا العزوه. ماي نيغ كيف ما كنقول. انا كنهضر على الاخ العزوه اللي كان حدايا. كنهضر على دولفا. غنيت على ابل وانا كنسجل كنقرا الليريكس في التليفون، كتوصلني ابل ما عرفت شي فان ماشي فان، حقا ما حقا. هو معروف في كازا كي شنو كيدير؟ هو اللي كيدير التيفويات ديال الرجا. انا قبل كنت حطيت ستوريه بلي كنسجل في استوديو وين وكنسيبورتاوك بزاف وكيعجبنا داكشي اللي كديري. كنقول ليه ميرسي، قال لي ديري لي زعما ديديكاس في ستوري. وكيفاش هضر جونتي ايتو. دوز ليا الوالده ديالو اللي فريمون سامتوش فاش كتسمع مرا كبيره كيعجبها داكشي اللي كديري. فهمتي شويه كانت جاتني بيزار ان مرا كبيره تعيط ليا وتقول لي بحال كتهضر معاك ماما، كتقول لك الله يسهل عليك بنتي في داكشي اللي كديري ما تسوقيش في الديسك. استغفر الله. ديفيزيون ديريكت لا ماشي ديفيزيون ديريكت. ندوزو للكيسيون. وين بيزنس مورفين في بيزنس مورفين يعني واش كاين شي واحد عنده صوت؟ مكاينش، خاصك تقبلها. غادي نبقى بلوك ياش والخمج. ما كتعجبني الفويس ديال ديزي دروس كتعجبني بزاف. والفويس كاين ديزي، كاين سمول اكس،
كاين الكلاس A في الفويس، كنهضر على الفويس ياك اللي ما كيحتاجوا لا اوتو تون. كلاس 16 شكون اخر؟ أه... حيتاش ديزيدروس فاش كتسمعوا طاني حتى هو، مي طاني شويه كيجيني كيغني داكشي اوتو توني، ما حتى هو كيغني داكشي اوتو توني. المهم انا هادو هما اللي كنسمع زعما كيعجبوني، واخا الا نسيت شي واحد سامحونا يا اخوان. داكوغ خصني حتى كنطلع على التصوير عاد كوزا. فاش كنقول فويس ما كنقولش واش كيعرف. سلام. وعليكم السلام. سناء صباح بخير، عيد مبارك الحمد سعيد. لله. لا تزيد في الفوليوم. الحمد لله لاباس؟ لاباس الحمد لله. كيف مشى في كارانتين؟ كيفاش سمح لي ما سمعتكش. كيف مشى مع الكارانتين اكسترا؟ الاخ شمالي واه الحمد لله الحمد لله. وانتي؟ دغيا هاد اللعيبه هاديك تعجبني فاش كنمشي لشي مدينه اين فوا كنقول السلام عليكم اسمح لي نسقسي شمالي طنجة تطوان عندهم هاد اللعيبه معروف. باين يا باين. دونك صافا كلشي بخير والله لا لاباس الحمد لله. كي داير انت بخير؟ صافي ديك الجواب اللي غنجاوبك راه باين فهمتي. واه دونك كنت سا نعم كدير لا دونس. يا وي لا دونس باركور. المهم كنحاولوا نميلونجي كان شي حاجه بحاجه وكنميلونجي نحاول لان حيت شفت في التصويره بلي كدير لا دونس. وي نحاولوا نكونوا يونيك شويه ماشي. وكاينين زعما دي زوبورتونيتي كاينين جوج، سوا كتخدم مع لي فيستيفال كتطلع في لي فيستيفال كومبيتيسيون. فاش كتطلع كومبيتيسيون باش كتربح واحد لو بري، حيت حنا دزنا من هذا الشيء كتهبط شويه من النيفو ديالك. يا هي بصراحه شوف هي ماشي صوت. كاين واحد الحاجه اللي عاديه ولوجيك، لان انا بيدي كنت شاركت في ديك الكومبيتيسيون ديال ديك الساعه كنا حنا كان جاتنا كومبيتيسيون اخرى في مكناس، وكان داكشي صافي كنا انولينا، وكان داكشي ديجا بان فيه شويه ديال فهمتي. دونك من تما انا من تما عرفت كاين واحد البنت كدير راب سناء، ولكن من بعد انا عرفت كيف في ديزانترفيو، لان انا او لا اي ارتيست كيعجبني نشوف كيفاش كيهضر لا فاسون دو بارلي. باش كيداروا لي انترفيو باش كيقرب الفان ولا باش كيقرب هذيك لا بيرسون من هذاك الارتيست، كيشوف الكاريزم ديالو شنو عنده في دماغه كيفاش كيجاوب. وي والله الا بالضبط. وتينا داكشي اللي وقع لي معاك، عجبتني لا فاسون دو بارلي وعجبتني لا فيزيون ديالك في هاد في الفن اللي كدير الراب، عجبتني فهمتي. صافي بليزير والله. في ماروك ستيت ارت وي، والحمد لله تبارك الله عليك. ان شاء الله لي انا لايف. الله يبارك فيك. شكرا سناء. عرفتش كونيكسيون. Alors, les questions. إخوان نشوفوا الكيستيونير. à part ça